اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم اللهم صل على سيدنا محمد أرد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله سابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيها مصباح المصباح في زجاجة زجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه النار نور على النور يهدي الله لنوره من يشاء ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم قلنا يا نار كوني بردا وسلاما على إبراهيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم بخشوع القلب عند السجود لك يا سيدي بغير جود بك يا الله يا جليل فلا شيء يدانيك في غليظ الأحد لكرسيك المظلل بنور إلى عرشك العظيم المجيد بما كان ذات عرشك حقا قبل أن تخلق السماوات والصوت الروح ذاك إذ كنت مثل ما لم تزل قط إلها أُلِفْتَ بالتوحيد فجعلنا من المحبين المحبوبين المقربين العاشقين لك يا الله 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 يا ودود برحمتك يا أرحم الراحمين سبحان ربك رب العزة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أكرمك بنبوك بفتحك بتبوك